يا جماعة ربنا سبحانه وتعالى رحيم كريم ودود، بيسامح قوي وبيغفر قوي وبيعفو قوي، لكن في دايرة لو دخلتها يغضب ربنا عليك. اي دايرة دي؟ ترك الصلاة وعقوق الوالدين، هم حاجتين. ليه بتدخل الدايرة دي؟ يا عم بلاش الدايرة دي، خليك بره الدايرة دي، الدايرة دي خطر. ليه بتحط نفسك في اخطر حاجة في الدنيا؟ ليه بترمي نفسك في التهلكة؟ ده ربنا بيقول ولا تلقوا بايديكم الى التهلكة. هيغضب عليك، مش هيبارك لك في حياتك طول ما ابوك وامك غضبانين وطول ما انت ما بتصليش. ربك وابوك وامك، ربك ترضيه صلاة وابوك وامك ترضيهم، عملت الاتنين فوت في الحديد. ما تخافش معاك السند، وربنا ان شاء الله ويعفو عنك ويغفر لك ويسامحك، وتقع في الاخطاء ويعفو عنك. بس اصلا عندي اخطاء كتيره. اصل ناس بتقول كده انا ما بصليش اصل انا بعمل ذنوب كبيره. صلي هتقف الذنوب الكبيره، ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. صلي حلو والله العظيم هتقف الذنوب الكبيره. اصل انا استغفر الله العظيم عندي كبيره من الكبائر. صلي، انا ما اقدرش استحي قبله وانا عندي الخطأ ده. شوف الناس بتقول ايه، ده سؤال. انا استحي اصلي وانا عندي الذنب ده. ده شغل الشيطان، ده بيعمل فيك كده عشان يخليك ما تصليش، عشان تفضل في وحل المعصيه. انا اسف في الكلمه. ما الحل ايه؟ انا لما اتذبح هفضل اصلي.